بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الفيديو هذا. إن شاء الله غادي نصحو ليفالياسيون نيميرو 2 في الدورة الأولى. إذا بالنسبة لرابط التحميل ديال هاد ليفالياسيون غتلقاوه في أسفل الفيديو. بالنسبة لهاد الامتحان هذا غادي يكونوا فيه 4 ديال الدروس، 2 دروس في الفيزياء و 2 دروس في الكيمياء. بالنسبة للدروس ديال الفيزياء هما ديال النوكليير، لي ترانسفورماسيون نوكليير، عندكم فيه لا ديكرواسيونس راديو اكتيف، وعندكم لو نوايو ماس اي لينيرجي. بالنسبه للدروس ديال الشيمي كاين عندكم الدرس الاول هو لي ترانسفورماسيون سيفيكتيون دون لي دو سونس، وعندكم ليتا ديكيليبر دان سيستيم شيميك. دونك عندكم 4 ديال الدروس. اذا غادي نبداو في هذا الفيديو ان شاء الله بتصحيح التمرين ديال اللي متعلق بالكيمياء. اذا نبداو على بركه الله بقراءه التمرين. اذا exercice 1: l'acide éthanoïque soluble dans l'eau à formule CH3COH. On se propose d'étudier quelques propriétés d'une solution aqueuse de cet acide. Dans un fiole jaugé de volume V égale 1 litre, on introduit une masse M égale 6 grammes d'acide éthanoïque. Puis on complète cette fiole avec de l'eau distillée jusqu'à retrouver des longs homogénéisés. On obtient une solution S d'acide méthanoïque de concentration molaire et de pH égale 2,9. هنا عندنا les données, tous les mesures sont été prises à 20 degrés Celsius. عندنا la masse molaire ديال هاد l'acide هذا اللي هي 60 غرام par mol، وعندنا la conductivité molaire ionique lambda 1 et lambda 2. Première question: définir l'acide selon Bronsted. إذا بالنسبة للسؤال الأول، هاد جوج تعاريف ديال لاسيد وديال الباص خاصكم تعرفوهم. إذا بالنسبة لهنا غادي نكتبو لا ديفينيسيون ديال لاسيد selon Bronsted. Définition de l'acide selon Bronsted: l'acide est une espèce chimique susceptible de céder au moins un proton H+. يعني هذاك هو داك النوع الكيميائي اللي قادر يفقد على الاقل واحد الH+، اللي واحد البروتون H+. دونك هذه هي الديفينيسيون ديال لاسيد حسب برونشتيد. Question 2: vérifier que la concentration molaire de l'acide éthanoïque est 0,10 ou bien 0,1 mol par litre. إذا غادي نبينو بأن لا كونسونطراسيون كتساوي 0.10 ولا 0.1. إذا خصنا نبينوها. إذا كيفاش غادي نديرو؟ حنا كنعرفو بأن الكونسونطراسيون، القاعدة ديال الكونسونطراسيون هي ان على لو فوليوم، هي لا كونتيتي دو ماتير على لو فوليوم. هذا هو ليكسبرسيون دو لا كونسونطراسيون، لا كونسونطراسيون مولير ايغال بالنسبه لا كونتيتي دو ماتير شنو هي لا ماس على لا ماس مولير، وغنضربو في هذا لو فوليوم. اذا هذه هي القاعده. ثم غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. عندنا لا ماس هي 6 غرام، وعندنا لا ماس مولير هي 60. بالنسبه للفوليوم عندنا 1 لتر، دونك راه محوله 1 لتر. دونك غادي نحسبو هادي، اللي غنديرو 6 على 60 في واحد اللي هي 6 على 60 اللي هي 0,1 مول بار لتر. دونك هذا هو السؤال رقم 2. إذا الآن غادي نمشيو للسؤال رقم 3. écrire l'équation de la réaction de l'acide éthanoïque avec l'eau. إذا غادي نكتبو ليكواسيون ديال هاد لاسيد مع الماء. إذا بالنسبة للاسيد شنو هو التعبير ديالو؟ هي CH3COOH زائد H2O. ثم غادي نديرو هنايا عندنا جوج ديال الاسهم. بالنسبه لهذا غادي يفقد، حيت هذا اسيد غادي يفقد واحد البروتون، H+، غيمشي عند هذا غيولي H3+، وهنا غيكون الموا. دونك CH3COO- زائد H3O+. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك هذا ليكيد، هذا اكوز وهذا اكوز. إذا غادي نمشيو الآن للسؤال رقم 4. Dresser le tableau d'avancement en fonction de C, V et X équivalent. إذا هذا هو طابلو دافونسمون، دائما كنرسمو بهذا الشكل هذا. هنايا كنكتبو ليكواسيون اللي تتكون عندنا، كنديرو ليكواسيون دو لا رياكسيون، وهنا كنكتبو ليكواسيون اللي عندنا هي CH3COOH زائد H2O. ثم هنا نديرو H3 CH3
CO au moins زائد H3 au plus. ثم هنايا راه كنديرو l'état du système. كنديرو l'état du système. هنا راه كنديرو l'avancement. ثم هنايا كنديرو l'état initial. l'état du système initial. ثم هنايا غادي نديرو l'état intermédiaire. هنايا l'état intermédiaire. قالوا لنا هنا خص نديروه فونكسيون هنا بلا ما نديرو ليطا فينال، غنديرو نيشان ليطا ايكيفالون وبيان نسميوها ليطا فينال، نعتبروها ليك ايكيفالون. هنا غيكون عندنا اكس ايكيفالون، هنا نديرو اكس وهنا نديرو صفر. انا طلبوا ملي تكون بدلاله اكس ايكيفالون. وهنا غادي نكتبو لا كونتيتي دو ماتيير، لا كونتيتي دو ماتيير، كونتيتي دو ماتيير. ثم غنعطي كل واحد غنعطيو الخانه ديالو باش غتكتب لا كونتيتي دو ماتيير ديالو. الو هنايا غيكون عندنا سي فوا في هي كونتيتي دو ماتيير. بالنسبه لو دائما تيكون عندنا اون اكسي، بالنسبه للماء دائما اون اكسي. هنا يكون عندنا سي فوا في ناقص اكس. هنا نديرو سي فوا في ناقص اكس ايكيفالون. هي بدلاله سي و في و اكس ايكيفالون. هنا راه كيكون عندنا ديما زيرو زيرو. هنا يكون عندنا اكس، هنا يكون عندنا اكس، هنا يكون عندنا اكس ايكيفالون، وهنا يكون عندنا اكس ايكيفالون. دونك هذا هو طابلو دافونسمون اللي طلبوا لنا في السؤال رقم 4. الان غادي نمشيو للسؤال رقم 5. trouver que la conductivité de la solution S à l'équilibre sigma équivalent égale à 49,2 مليسيمنس باغ متر. اذا خصنا نبينو هاد القيمه هادي ديال السيغما. اذا باش نبينو غنبداو من التعبير ديال هادي. شنو هي هادي؟ هاد السيغما ايكيفالون كتساوي هي لامدا 1، يعني لامدا 1 ديال سي اش 3 سي او موان، سي اش 3 سي او موان لايون اللي عندنا هما عندكم في طابلو دافونسمون. عندكم هاد لايون هذا، هاد اليون هذا مع هاد اليون، جوج ديال لي زيون اللي عندنا. غنديرو جميع لي زيون اللي يكونوا في المحلول زائد لامدا 2 فوا اش 3 او بلس. اذا من بعد كنشوفوا العلاقه اللي كتكون بين هاد الجوج هادو في طابلو دافونسمون، راه كتكون باينه اصلا، ديما تيكونوا متساويين. اش 3 او بلس هنايا مع هذا كيكون عندهم ما عندوش معاملات، كلشي عندهم نفس كميه الماده. بما ان عندهم نفس كميه الماده دونك راه يكونوا لي كونسونطراسيون ديالهم متساويين. كتكتبوا هنايا دابخي le tableau d'avancement. D'après le tableau d'avancement عندنا CH3 CO-. هنايا في ليكيليبر، في ليطا ديكيليبر، لأن خدامين في ليطا ديكيليبر. في ليطا ديكيليبر إيكال H3O بلس في ليطا ديكيليبر كتساوي. حنا كنعرفو بأن H3O بلس القاعدة اللي شفتو في الدرس ديال H3O بلس هي 10 أس ناقص PH. واضح؟ لأن راه عندكم في الدرس عندكم PH. شنو هي PH؟ هي موان لوغ ديال H3O بلس. واضح؟ اذا H3O بلس الا بغينا الكونسونطراسيون راه كنديرو 10 أس ناقص PH، حيت باش كنتخلصو من هذا اللوغ كنديرو 10. اذا هذا غادي تلقاو الرابط ديال الريزومي ديال الدرس في اسفل ديال هذا الفيديو. اذا غادي نديرو هنايا دابا 10 أس ناقص PH. ما تنساش بان هذه الكونسونطراسيون راه تتكون بالمول على الليتر، ضروري خصنا نحولوها للمتر على المتر مكعب. اذا هنايا غادي نمشيو نعوضو. دونك السيغما ليكيفالون غادي تساوي لامدا 1 في 10 أس ناقص PH زائد لامدا 2 في 10 أس ناقص PH، يعني في الكونسونطراسيون. هذه كيعني بان السيغما ايكيفالون كتساوي 10 أس ناقص PH كنضربوها في لامدا 1 زائد لامدا 2 تساوي انتبه هنايا 10 أس ناقص بالنسبه لهاد البي اش هادي هي 2.9، ولكن هذه باش غتكون بالمتر على اللتر، عفوا بالمول على اللتر، المول على اللتر. خصنا حنا نحولوها ضروري للمول على المتر مكعب. ردوا البال وقت ما كتشوفوا هاد السيغما راه خصكم ديروا الكونسونطراسيون بالمول على المتر مكعب. باش كنحولوا المول على اللتر، المول على المتر مكعب كنضربوها في 10 أس 3. ردوا البال لهادي. اذا هذه راه خصنا نضربوها في 10 أس 3 باش كنحولوها للمول على المتر مكعب باش تخرج لنا الوحده المطلوبه. ثم غادي نضربوها في عندنا هنايا 4.10
زائد 35. وغنجيو نديرو كالكول. إذا غادي نديرو دابا كالكول. عندنا 10 بليسونس موان 2,9 فوا 10 بليسونس بليسونس 3 فوا عندنا هادي 4,1 بلس 35 إيكال هي 49.2. دونك غتكون عندنا 49.2. بالنسبة للوحدة هي الميليسيمانس، لأن كاين هنا ميليسيمانس مول موازن. غير هنايا ردوا البال، راه بعض المرات كيكون عندكم في هذه السيمانس وتيطلبوا لكم بالميليسيمانس، راه خصكم تحولوا داك السيمانس للميليسيمانس. ردوا البال للوحدات ملي تتكون هاد الصيغمة هادي، ضروري الوحدات تردوا لهم البال. إذا maintenant on passe à la question 6. Montrer que le taux d'avancement final est taux égal à sigma équivalent sur C fois lambda 1 plus lambda جوج. إذا خاصنا نبينو هاد القاعدة هادي، خاصنا نبينوها taux d'avancement. كندويو دائما بالتعبير ديال هادي. إذا شفتو في الدرس ديالكم بأن قلنا طو كتساوي، عندنا هنا إكس إكيفالون، دونك غنديرو إكس إكيفالون على إكس ماكس، على إكس ماكس. ثم d'après le tableau d'avancement اش تيكون عندنا d'après le tableau d'avancement؟ عندكم في التابلو d'avancement بأن إكس إكيفالون غنديرو هنايا d'après le tableau d'avancement عندنا إكس إكيفالون اش كيساوي؟ هو الكونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس في ليكتا ديكيفالون فوا لو فوليوم. وبالنسبه لاكس ماكس راه اكس ماكس كيساوي، عندنا هنا واحد الغياكتيف ليميتون. عندنا الى جينا للطابلو دافونسمون، بالنسبه للطابلو دافونسمون الغياكتيف الوحيد اللي عندنا هو هذا، وكانوا جوج راه حاجه اخرى. دابا عندنا هذا اون اكسي، دونك الغياكتيف ليميتون هو هذا. الوغ بما ان هذا هو الغياكتيف ليميتون، دونك لا اكس ماكس غيكون هو سي فوا في. دونك اكس ماكس كيساوي سي فوا في. دونك غادي نغومبلاسيو هادو، نغومبلاسيوهم هنايا. دونك غيكون عندنا دونك طو كيساوي سي اش 3 او بلس في ليطا ديكيفالون فوا في سور سي فوا في. كنسامبليفي بهذا كيبقى لينا هاد سي اش 3 او بلس سور سي. حنا بغينا نديروها بدلالة سيغما، وحنا كنعرفو لي تخو باغ. عندنا سيغما ديال اليكيفالون كيساوي لامدا 1 فوا لا كونسونطراسيون ديال اش ديال سي اش 3 سي او او موان بلس بلس لامدا جوج فوا اش 3 او بلس. دونك حنا شنو كنعرفوا على هادو متساويين، هاد جوج هادو متساويين. دونك نقدر نعملو، دونك نديرو السيغما ايكيفالون كتساوي لامدا 1 بلس لامدا جوج عامل ل اش 3 او بلس. هادشي راه شفنا في السؤال، ماشي ضروري تكتبوه لان ديجا كان في السؤال الثاني، في السؤال 5. دونك غادي نديرو اش 3 او بلس. دونك اش 3 او بلس ليكيفالون، هادشي هذا في ليكيفالون كيساوي السيغما ديال ليكيفالون على لامدا 1 بلس لامدا جوج. دونك غنجيو هنا ونغومبلاسيو. دونك غيكون عندنا السيغما كيساوي لامدا عفوا طو كيساوي بالنسبه لهاد اش 3 بلس هو هذا، غادي نعوضو. دونك سيغما ديال ليكيفالون هذا كاين في المقام غادي ينزل هنايا لامدا واحد فوا لامدا بلس لامدا جوج فوا سي، فوا هاد السي اللي كاين هنا. صافي عوضت هادي التعبير الى هو فوا هاد السي اللي كاين هنا. دونك هذا هو التعبير اللي طلبوا منا نحددو. ثم من بعد طلبوا منا نحسبوا هاد لا فالور ديالو. الوغ لابليكاسيون نيميريك. دونك لابليكاسيون نيميريك عندنا طو كتساوي بالنسبه للسيغما راه عندنا هي 49 فاصلة جوج، 49 فاصلة جوج. بالنسبه للكونسونطراسيون راه عندنا هنايا 0.1. ردوا البال عاوتاني هنايا، ولا 0.10 بحال ردوا البال هنايا هاد 0.1 مول على الليتر، خاصنا نحولوه عاوتاني هنايا غنضربو في 10 أس 3. ثم غادي نضربوها في لامدا. بالنسبه للامدا واحد راه هي 4.1 زائد لامدا جوج هي 35. دونك غنديرو كالكول هنايا. عندنا شحال هذيك 49، عندنا 49.2 0.1 مضروبة في 10 أس 3، ثم غادي نضربوها في 4.1 زائد 35. دونك هادي كتساوي
هي 0.0 واحد. راه كون ما ضربناهاش مثلا في هاد 10 أس 3 إلا خلينا هكاك غتخرج لكم كبر من واحد، وما عمرت تكون كبر من واحد. ديما خاص تكون صغر أو تساوي واحد. الأكبر قيمة كتاخدها طو هي واحد. دونك هنا لقيناها تقريبا 0.012. إذا انفيريور à 1 حيت قالنا conclure inférieur à 1. دونك هنا غادي نديرو الكونكلوزيون. دونك كيما شفتو في الدرس أن الطو إلا كانت صغر من واحد كتكون عندنا الغياكتي تنقول بأن الغياكسيون ليميت. وإلا كان عندنا كيساوي واحد كنقولو رياكسيون توتال، راه ما عمرها كتكون كبر من واحد. دونك هنايا غادي نديرو طو صغر من واحد. الوغ هذا الكونكلوزيون. الوغ لا réaction est limite. صافي. دونك هذا هو السؤال ديالنا. Alors maintenant, on passe à la question 7. Montrer que l'expression de le quotient de la réaction à l'équilibre هو هذا. إذا خصنا نبينو هاد التعبير هادي. إذا باش نبينو هاد التعبير غنطلقو من المعادلة و الديفينيسيون ديال لو كوسيون دو لا رياكسيون. حنا كنعرفو بأن الكوسيون دو لا رياكسيون كيو ار في ليكيفالون اش كيساوي الكونسونطراسيون ديال H3O بلس في ليكيفالون فوا الكونسونطراسيون ديال CH3CO- في ليكيفالون. بالنسبة ل H2O راه كنعتبروه واحد. دونك CH3COOH في ليكيفالون. دونك هنايا دابخي لو طابلو دافونسمون شنو عندنا في الطابلو؟ هادو قلنا كيتساووا. شفنا هادشي هذا قلنا كيتساووا. هادو عندنا H3O بلس في ليكيفالون اش كيساوي CH3CO- في ليكيفالون اللي هو كيساوي 10 أس ناقص بي اش. لأن هذا كيساوي 10 أس ناقص بي اش. دونك ها واحد هذا دابا 10 أس ناقص بي اش أس 2 غادي نديرو. بقى لينا هذا دابخي لو طابلو دافونسمون. إلا مشينا للطابلو دافونسمون الكونسونطراسيون ديال هذا غادي ناخدو هذا كامل كونتيتي دو ماتير نقسمها على الفوليوم. ناخدو هذا نقسمها على لو فوليوم. غنديرو بحال هكا. يكون عندنا الكونسونطراسيون CH3COOH في ليكيفالون كيساوي غناخدو هذا كامل سي فوا في ناقص اكس ايكيفالون على فوليوم اللي هو كيساوي غادي نقسمو ليهم هادي في. غيكون عندنا سي ناقص اكس ايكيفالون على لو فوليوم اللي هو كيساوي سي. شنو هو هذا؟ هذا هو H3O بلس نيت. واضح؟ ايكيفالون. علاش؟ لان اكس ايكيفالون الا قسمناها على في، هاد اكس ايكيفالون قسمناها على في راه هي الكونسونطراسيون ديال H3O بلس. ديما كنديرو بحال هكا. اذا كيساوي سي ناقص 10 أس ناقص بي اش، لان هادي كتساوي 10 أس ناقص بي اش. دونك حنا لقينا هادي ولقينا هادي. غنمشيو دابا نعوضوهم في هاد التعبير هذا. الو غيولي عندنا هاد كيو ار ايكيفالون اش غيولي كيساوي؟ غيولي كيساوي عندنا 10 أس ناقص بي اش أس 2 لان هادو متساويين على سي ناقص 10 أس ناقص بي اش. دونك هذا هو التعبير، ولكن بغينا نكتبوها بهذا الشكل هذا. خاص يكون عندنا هنا بي اش ويكون هنا واحد. لاحظوا معايا باش يكون واحد هنا غادي نعملو بي اش 10 أس ناقص بي اش. دونك غادي نعملو ب 10 أس ناقص بي اش لتحت. ندير 10 أس ناقص بي اش. هنا غناخدو بي 10 أس ناقص بي اش ولكن ما كايناش. اذا غادي نضربو في العكس ديال هادي. دونك سي في 10 أس بي اش ناقص بي اش و بي اش باش ملي كنختزلو كتمشي ناقص واحد. وهنايا غيبقى لينا 10 أس ناقص البي اش أس 2. كنختزلو هادو واحد 10 أس ناقص بي اش مع هادي. غتبقى لينا هادي 10 أس ناقص البي اش على سي في 10 أس ناقص 10 أس بي اش 10 أس بي اش ناقص واحد. وغيبقى لنا التعبير هنا غير اختزلنا ب 10 أس ناقص بي اش. إذا الآن غادي نمشيو للسؤال 8 كيستيون 8. déduire la valeur de la constante d'équilibre. بالنسبة لا constante d'équilibre حنا كنعرفو بأن قلنا ك اش كيساوي يو ار في ليطا ليكيليبر. صافي. ك كيساوي كيو ار في ليطا ديكيليبر اللي هو كيساوي
10 أس ناقص البي اش سي 10 أس بي اش ناقص 1. دونك غنديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك بالنسبة لهاد 10 غادي نديرو 10 أس ناقص جوج فاصلة عفوا جوج فاصلة 9 هي هاديك. نضرب هنايا سي هي 0.1 نضربها في 10 أس جوج فاصلة 9 ناقص 1 وغنديرو كالكول. دونك هي هادي نديرو كالكول 10 أس ناقص جوج فاصلة 9 نديفيزيوها على 0.1 نضربها في 10 أس جوج فاصلة 9 موا دونك هي كتساوي 1.6 10 أس ناقص 5. دونك هي 1.6 في 10 أس ناقص 5. دونك بلا الوحدة غنخليوها بحال هكا. دونك هي هاديك. إذا الآن غادي نمشيو للسؤال الأخير ريبوند بار فغي أو فو ديال لا ديليسيون دو لا سوليسيون. يعني في أثناء ديال لا ديليسيون، يعني ملي كيكون عندنا الذوبان اش كيوقع عندنا؟ واش العارضة الأولى هي لا ديمينيسيون دو طو، واش طو كيرتفع. حنا شنو كنعرفو بالنسبة لا ديليسيون؟ ملي كنشوفو لا ديليسيون اش كتعني؟ كتعني بأن السي كتنقص، يعني كنقصو من التركيز صافي، يعني السي كتنقص. اذا حنا كنعرفوا بان طو شنو هي الكونسونطراسيون اش 3 او بلس على السي، او لا هي اكس ايكيفالون على اكس ماكس. اذا ملي كيرتفع، ملي كيكون هاد السي كيصغر، يعني هاد السي كياخد قيمه كبيره وكاين في المقام، دونك هذا غيولي هاد الطو غيولي كياخد قيمه كبيره، يعني غيولي الا كانت السي صغيره اش كيوقع للطو؟ طو اوغمونت. واضح؟ طو اوغمونت. اذا هنايا السؤال الاولى غتكون خاطئه، لا ديمينيسيون دو طو يعني فو، يعني ماشي صحيحه. بالنسبه لا ديمينيسيون دوكا حنا كنعرفوا بان في الدرس ديالنا الا كان طو مرتفعه يعني راه حتى هو غيكون مرتفع معها، دونك لان il dépend دو طو. اذا هذا وقت ما كيكون مرتفع حتى هذا كيكون، دونك لا ديمينيسيون دوكا يعني حتى هي خاطئه. بالنسبه لاكس ماكس لاحظوا معايا، الا كانت طو مرتفعه اش خص يكون هاد اكس ماكس بحال الكونسونطراسيون خص يكون كينقص. دونك اكس ماكس خص يكون كينقص، دونك غيكون عندنا لا ديمينيسيون. دونك هذه صحيحه، لا ديمينيسيون دو اكس ماكس. ثم بالنسبه لا ديمينيسيون دو اكس ايكيفالون لاحظوا معايا الطو كتكون مرتفعه، اذا هاد اكس ماكس كاين في البسط، دونك حتى هذا غيكون مرتفع، دونك اكس ايكيفالون غادي يكون اوغمونت. دونك لا ديمينيسيون دو اكس ايكيليبر خاطئه، دونك خص تكون اوغمونت. الو هنايا الكونسونطراسيون ملي كتنقص اكس ماكس هو اللي كينقص بوحدو، بالنسبه لهذا تيكون مرتفع، هذا مرتفع، و اكس ايكيفالون حتى هو تيكون مرتفع.